مليون ليرة، بتعرفوا شو كانت تشتري من قبل؟ أو شو كان يقدر اللبناني يعمل بالمليون ليرة؟ خلونا نشوف شو الفرق بين مليون ليرة قبل مليون ليرة بهيدا الوقت. مليون قبل شو كانت تعمل؟ اوه، المليون قبل بس كانت تعمل مليون قبل. انا كان معاشي كله على بعضه كان 300 دولار، يعني 450 الف، كان قد معاشين. كان عندي مليون، كنا نطلع ننزل على بيروت، ننزل المطاعم. كنت لازم حبيبتي، يعني اول حبيبتي تحكي معها. مصروف شهر يأمن حاله مرتاح. هلا قد ايه بده الواحد؟ المليون ليرة بيصير ويطلع. كنت تعملوا المليون قد ايه لازم يكون معك؟ لازم يكون معي شي 300 400 دولار، هاي بس شوي يعني بتعادل شيء بسيط من المليون، بس في غلا كثير يعني المليون يعني كانت انه تشتري 400 دولار اقل شيء، اقل شيء ليعيش مضبوط. ايه. يدفع فصوص الكهرباء، الانترنت، الاشتراك. شفنا انه المليون من قبل كان تدفع اجار بيت واشتراك وبتتمصرف وتعمل اللي بدك اياه. خلينا نشوف اذا بدنا نفوت على الدكان نجيب ثلاث اشياء اساسية بالبيت قد ايه حيكلفوا. يلا، اذا بدنا ناخذ قهوة، شاي وزيت، قد ايه بيطلع حسابهم؟ بيطلعوا مليون و100. مليون و100، وهيدي المليون صارت بوقتنا.